أقول للكلب العقور تأدبا: دغدغ بنابك يا أخي أشلائي. أقول للقواد يا صديق، أو أدعو البغي بمريم العذراء. أقول للص الذي يسطو على كينونتي: شكرا على إلغائي. الحاكمون هم الكلاب، مع اعتذاري فالكلاب حفيظة لوفائي. الحاكمون هم الكلاب، مع اعتذاري فالكلاب حفيظة لوفائي. وهم اللصوص القاتلون العاهرون، وكلهم عبد بلا استثناء. إن لم يكونوا خائنين فكيف ما زالت فلسطين لدى الأعداء، فكيف ما زالت فلسطين لدى الأعداء. والسلام عليكم. بتمنى ما كنتش أثرت غضبكم كثير بس.